أرحب بكم مشاهدينا في برنامج الصحة أولا من فرانس 24. في حلقة اليوم نستضيف دكتور محمد اللحام لفتح الملف التالي: الشخير، هل التخلص منه ممكن؟ في هذه الحلقة تشاهدون أيضا روبورتاجا عن دراسة طبية حديثة تكشف عن سبب انتشار الشخير لدى الكثير من النساء، ومن ثم سيجيب دكتور محمد اللحام عن أسئلتكم التي طرحت عبر صفحة الفيسبوك الخاصة بالبرنامج. أرحب بك دكتور محمد اللحام، شكرا على مساهمتك معنا اليوم في مهمة التوعية الصحية من فرانس 24 ومن خلال برنامج الصحة أولا. هل من الممكن أن نعرف في البداية ما هو الشخير ولماذا يصدر هذا الصوت المزعج أثناء النوم؟ تفضل. الحقيقة الشخير هو مشكلة كتير كتير مهمة، وكتير من الناس عندهم هي المشكلة، وهن أصلا يا أما ما بيعرفوا إنه عندهم مشكلة الشخير، يا أما بيعرفوا وما بيعطوها الاهتمام اللازم. الشخير هو مشكلة تصدر، نقدر نقول إنه تقريبا متساوية بين الرجال والنساء. كيف يصدر هذا الصوت؟ يعني لماذا يصدر؟ ما هي الآلية؟ ما الذي يحدث؟ الشخير هو بكل بساطة، تعريف الشخير هو إصدار صوت أثناء التنفس ليلاً. الشخير هو إصدار الصوت أثناء التنفس، لأن هذا الصوت بيكون مصدره غالباً هو الأنف أو التجويف الأنفي، والسبب الثاني اللي بيصدر منه الصوت هو الحنجرة أو سقف الحلق. يعني هناك ذبذبات تمر بالضبط. ومن ثم لما يكون عندي نسمع هذا سبب، الصوت. بالضبط، في يكون عندي سبب بسموه اوبستراكتيف، لما يكون عندي سبب بيسكر مجرى الهواء اللي بنتنفس نحن فيه بالليل، بصير بيطلع عندي هذا الصوت. غالبا هو السبب بيكون يا اما انفي يا اما من الحنجره. شكرا لك دكتور محمد على تعريفك بالشخير. ننتقل الآن إلى هذه الدراسة النرويجية الحديثة التي تكشف عن أن النساء أيضا يعانين من مشكلة الشخير، وأن سبب ذلك قد يعود إلى نقص في بعض الهرمونات. كل التفاصيل في هذا التقرير، تعالوا نشاهد. كشفت دراسة نرويجية حديثة عن سبب انتشار الشخير لدى الكثير من النساء ومعاناتهن من انقطاع التنفس أثناء النوم. أظهرت نتائج الدراسة التي نشرت في مجلة بلس وان أن انقطاع الطمس ونقص الهرمونات يعرض الكثير من النساء للشخير. كما أظهرت نتائج اختبارات الدم التي أجريت على 774 امرأة تتراوح أعمارهن بين 40 و 67 عاما من 7 دول مختلفة شاركنا في مسح صحي أوروبي، أنه إذا كانت النساء قادرات على مضاعفة كمية نوع من هرمون الأستروجين في أجسامهن، فيقل احتمال اشتباههن بانقطاع النفس الانسدادي النومي بنسبة 19%. الدكتور كاي تريمبر من جامعة بيرغن أكد أن العلاج التعويضي بالهرمونات يمكن أن يكون حلاً للنساء اللاتي يعانين من الشخير وتوقف التنفس أثناء النوم بسبب انقطاع الطمس. توقف التنفس أثناء النوم مرتبط بحالات خطيرة مثل أمراض القلب والسكتة الدماغية، ولذلك فإن العلاج التعويضي بالهرمونات يمكن أن يحسن الأعراض المؤقتة لانقطاع الطمس مثل الهبات الساخنة والتعرق الليلي. كما توصلت الدراسة إلى أن مضاعفة نوع الإستروجين مرتبط بخطر أقل بمقدار 5 مرات من توقف التنفس أثناء النوم، وأن مضاعفة هرمون البروجستيرون يقلل احتمالية الإصابة بهذه الحالة بنسبة 9%. ما رأيك دكتور محمد اللحام بهذه الدراسة؟ هل هي صحيحة؟ هل هذا سبب من أسباب الشخير عند المرأة؟ بدون شك دراسة ممتازة جدا، حتى في دراسات ثانية كمان طلعت حول هذا الموضوع. لحتى نحكي عن هذا الموضوع لازم بس هيك مر بسرعة حول 3 أسباب مهمة للشخير. لازم نحكي الأسباب مشان نعرف ليش. أسباب الشخير بشكل عام لدى كل الناس. بالضبط. نحن عندنا 3 أسباب ببساطة بنقدر نقسمها. هي الأسباب الأنفية، مثلا انحراف في الوتيرة، تضخم في القرنيات الأنفية أو اللحميات الأنفية، التهاب الأنف التحسسي، اتسترا. وفي عندي الأسباب البلعومية أو أسباب بالحنجرة، مثلا زيادة حجم اللوزتين، أو بيكون عندي ارتخاء في عضلات البلعوم،
السبب الثالث والاهم هو السمنه. انت السمنه هو سبب كثير مهم كمان من اسباب الشخير والتوقف التنفس اثناء النوم. هلا نحن لاحظنا انه النساء لما يبلش عندها انقطاع الطمث بتتوقف عندها الدوره الشهريه، النساء بصير عندها اختلال بالهرمونات، ونحن اللي بيحرك جسمنا، اللي بيحرك الجسم بشكل عام هو الهرمونات. لما يصير في عندي هذا الاختلال الهرموني لدى النساء بتزيد عندهم نسبه السمنه بشكل مفرط. بنلاقي انه النساء اللي عندها اختلال بالاستروجين والبروجسترون، حتى اللي عندهم نقص في كميه التستوستيرون هرمون الذكوره كمان عند النساء بيكون في شكل نقص بشكل حاد، بنلاقي عندهم سمنه مفرطه. والسمنه هي واحد من اهم الاسباب اللي بيؤدي للشخير وتوقف التنفس اثناء النوم بالليل. والتوقف التنفس اثناء النوم بالليل والشخير عند هدول النساء بيؤدي الى زياده مفرطه في السمنه. هل هناك عادات يوميه نقوم بها دون ان ندري وتؤدي الى تفاقم مشكله الشخير؟ في دراسه امريكيه طلعت كثير هلا جديده كثير بال 2022 بتحكي عن obesity, snoring and sedentarism. لما نقعد كثير بدون اي حركه او نشاط بدني. بالضبط، بدون نشاط بدني. لما نوقف الجسم عن اداء نشاط بدني او اداء الرياضه بشكل عام، بصير عندنا زياده في الوزن. هي الزياده بالوزن بتؤدي لعندي للشخير، توقف التنفس اثناء النوم، وارتخاء في عضلات البلعوم وقت النوم. هذا بيزيد عندي الشخير بشكل مفرط، وبيزيد عندي كمان توقف التنفس اثناء النوم بالليل. هل شرب الكحول او مأكولات أخرى تزيد أيضا من هذه المشكلة؟ شرب المشروبات الكحولية بيزيد عندي ارتخاء العضلات أثناء النوم. مشان هيك بنلاحظ إنه اللي بيشرب كحول قبل النوم بصير عنده زيادة في الشخير وزيادة في توقف التنفس أثناء النوم. الأكل غير الصحي مثلا زيادة الشحوم، زيادة المقليات أو بشكل عام الزيوت المهدرجة، هي كلها بتزيد عندي السمنة اللي بتؤدي كمان إلى زيادة الشخير وتوقف التنفس أثناء النوم. بما أننا نعلم أنه من الممكن أن نصاب جميعنا بالشخير حتى الأطفال، ما هي مضاعفات الشخير على صحتنا؟ أنا دائما بقول للمرضى عندي إنه نحن جسمنا مثل الكمبيوتر. هذا الكمبيوتر بالليل لحتى نقدر نشتغل كل يوم بنفس النشاط وبنفس القوة، هذا الكمبيوتر بالليل احنا لازم نطفيه. لازم نطفي البروسيسور، لازم نطفي الهارد ديسك، لازم نطفي الميموري مشان يصير عندي تنظيم لهذا الكمبيوتر. لما يصير عندي أنا شخير بالليل أو توقف التنفس أثناء النوم، هذا الكمبيوتر ما بيطفي. ليش؟ لأنه أنا بصير عندي معدل الأكسجين بالدم بيقل ليلا خلال الليل. هذا بيخلي الدماغ يفيق بالليل ويعمل لي شغلة اسمها استيقاظ مبكر. بصير عندي بيفيقني جسمي بالليل مشان يزيد عندي سرعة التنفس ويزيد عندي كمية الأكسجين بالدم. هذا الاستيقاظ الليلي بيفيق عندي كمان الهرمونات النهارية، لأنه في عندي أنا هرمونات نهارية وهرمونات ليلية. لما نام بالليل أنا لازم تزيد عندي الهرمونات الليلية مشان جسمي يقدر يرتاح، مشان جسمي يقدر يعيد تنظيم الحركة فيه. لما أنا ضل فيق بالليل بسبب الشخير أو توقف التنفس أثناء النوم، هذا بيخلي عندي الهرمونات النهارية تستيقظ ليلا. يا ترى كيف تشخصون حالة الشخير بشكل سريع، وما هي العلاجات التي تصفونها اليوم؟ تفضل. تشخيص الشخير غالبا بيكون من خلال البارتنر، الزوج او الزوجه او الاخ او الولد. يعني مثلا الزوجه بتقول لي انا زوجي يشخر ليلا، الزلمه ما راح يحس بالليل، بس او الزوج بيقول لي انه زوجتي تشخر ليلا. هي اول شيء نحن بنقدر نعمل التشخيص. ثاني شغله في عندنا الفحص كثير مهم اسمه بوليسونوغرافي. البوليسونوغرافي هو فحص المريض لازم ينام ليله واحده في المستشفى، بنعمل له كشف كامل على كل نشاطات الجسم خلال النوم. فبيبين عندي في اي مرحله من النوم هو عم بيوصل لمرحله عميقه من النوم او مرحله سطحيه من النوم من خلال الذبذبات الدماغيه. ثالث شغله في عندي الفحوصات السريريه اللي بيعملها بالعياده، اللي هي فيديو نازوفيبروسكوبي او
بدخل بكاميرا بالانف تشوف اذا عندي انحراف وتيره، اذا عندي التهاب انف تحسسي، التهاب جيوب انفيه، او في عندي بوليبات او التهابات خلال الانف او الحنجره اللي بتؤدي للشخير او بتؤدي لتوقف التنفس. نعم. ماذا عن العلاجات دكتور بشكل سريع لضيق الوقت؟ إذا كان عندي أنا مرحلة خفيفة من الشخير ما عندي توقف التنفس أثناء النوم، العلاجات بتكون علاج السبب، يعني إذا الشخص عندي مصاب بالسمنة لازم يبلش تمارين رياضية، لازم يبلش ينحف حاله، يخفف وزن، كمان التغذية السليمة والصحية. إذا عندي شغلات أمراض أنفية مثلا انحراف وتيرة ممكن نعمل له عمل جراحي، إذا عندي زيادة في حجم اللحيمات الأنفية كمان بعمل له عمل جراحي، أو حتى أدوية موضعية مثل مضادات الهستامين أو الكورتيزونات الموضعية. شكرا دكتور محمد اللحام. ننتقل الآن إلى سؤال وصلنا من مشاهد للصحة أولا. عبد الرحمن يطرح عليك هذا السؤال من السودان: هل هناك علاقة ما بين الشخير والتهاب الجيوب الأنفية؟ تفضل. الحقيقة في علاقة عكسية بين التهاب الجيوب الأنفية والشخير. الشخير إذا كان سببه هو انحراف الوتيرة أو التهاب الأنف التحسسي المزمن ممكن يؤدي إلى التهاب الجيوب، والتهاب الجيوب المزمن كمان ممكن يؤدي إلى الشخير المزمن. شكرا لك على كل هذه المعلومات دكتور محمد اللحام. تحية كبيرة من فرنسا إلى البرازيل. شكرا لكم أنتم أيضا مشاهدينا على متابعتكم لحلقة اليوم وعلى تفاعلكم الدائم مع برنامجنا. تستطيعون التواصل معنا من خلال الكتابة إلينا بأسئلتكم على صفحة الفيسبوك الخاصة ببرنامج الصحة أولا أو على حسابي على الإنستغرام. نعود إليكم مع حلقة جديدة. دمتم بصحة جيدة. إلى اللقاء. هذا البرنامج برعاية الصندوق الفرنسيين المغتربين، التأمين الصحي وتأمين التقاعد، CFE الضمان الاجتماعي للمغتربين. أكثر فأكثر، يتطور العالم بسرعة وأحداث الساعة لا تنتظر. France 24 gives a global perspective that an educated, intelligent, and active viewer is going to want to have to be able to fully understand the issues of the day. لهذا نحن دائما معكم في فرانس 24 لفهم ما يدور في هذا العالم وتقديم الأفضل من الأخبار العالمية على مدار الساعة وفي كل الظروف. فرانس 24 معكم أينما كنتم وفي كل الأوقات. Liberté, égalité, actualité.